الطلاب التي تقيمها جامعة عدن التي انطلقت أولى مباريات بطولة كرة الطائرة. انطلاق بطولة جامعة عدن للكرة الطائرة برعاية الدكتور الخضر ناصر لصور وبدعم الهلال الأحمر الإماراتي ضمن برنامج لعام زايد الخير 2018. في صالة المنصورة المغلقة انطلقت أولى مباريات بطولة الكرة الطائرة ضمن فعاليات النشاط الرياضي لطلاب جامعة عدن بمشاركة منقطعة النظير لطلاب الكلية في مختلف التخصصات. بدأ نتقدم بجزيل الشكر والتقدير لقيادة جامعة عدن مثله بالدكتور خضر ناصر نصر رئيس الجامعة والدكتور محمد عقيل العطاس نائب رئيس الجامعة لشؤون الطلاب على اهتمامهم بالأنشطة الرياضية في مختلف أنواع الأنشطة الرياضية. كما نتقدم بالشكر الجزيل للهلال الأحمر الإماراتي على دعمه لهذه البطولة. وهدفنا الأساسي والرئيسي من قيام هذه البطولات هو اللقاء بين طلاب جامعة عدن، ولأنه كليات جامعة عدن في محافظات كثيرة متناثرة، مش كلها محصورة في عدن، في محافظات مختلفة. جهود كبيرة تبذلها قيادة جامعة عدن ممثلة بالدكتور الخضر ناصر لصور وطاقمه الإداري، وفي مقدمتهم الدكتور محمد عقيل العطاس نائب رئيس الجامعة لشؤون الطلاب وكوكبة من القيادات الإدارية في جامعة عدن. كل هذه التوجيهات هي من الأستاذ الدكتور الخضر الأصور ونائب رئيس الجامعة لشؤون الطلاب الدكتور محمد عقيل العطاس، وتقوم بهذا النشاطات الإدارة العامة للنشاطات بقيادة الأستاذة صفية باحمد. أهمية النشاط الرياضي أو الأنشطة العامة في الجامعة تأتي تكملة للمسألة العلمية والدراسية أصلاً. ففي مباراة الافتتاح التي أقيمت اليوم برعاية الدكتور الخضر ناصر لصور رئيس جامعة عدن وبدعم من الهلال الأحمر الإماراتي، التقى فريق التربية زنجبار مع فريق طب الأسنان وفريق كلية العلوم الإدارية مع فريق التربية عدن. في المباراة الأولى تمكن طلاب تربية زنجبار من الفوز على فريق كلية طب الأسنان بشوطين دون مقابل، ليتأهل فريق تربية زنجبار للدور القادم بنظام المغلوب. أما المباراة الثانية كان الشوط الأول لصالح كلية العلوم الإدارية، ليتمكن بعدها في الشوط الثاني فريق كلية التربية بخطف الفوز والانتقال للبطولة القادمة وخروج كلية العلوم الإدارية. والحمد لله اليوم لعبنا كلية تربية زنجبار أمام خصمنا، والحمد لله فزنا باثنين شوط مقابل 0، والحمد لله الذي وفقنا على هذا الشيء. نبارك تربية زنجبار على فوزهم اليوم. احنا للاسف ان سوء التنظيم شويه وتاخرنا في التنظيم وهذا، والفريق استحق الاحترام والفوز بهذه البطوله. أجواء حماسية شهدتها مباريات اليوم الأول بين الفرق المشاركة، تميزت فيها البطولة بمستوى التنظيم والمتابعة التي يشرف عليها الدكتور العطاس، لينتهي لقاء اليوم بفوز تربوي بامتياز. حضر الافتتاح الدكتور عبد الكريم العزعزي مساعد نائب رئيس الجامعة لشؤون الطلاب، والدكتور عبد الله العكل عميد كلية التربية، والدكتور عيسى سالم الأحمدي نائب عميد كلية العلوم الإدارية لشؤون الطلاب، وصفية باحمد مدير عام النشاطات بالجامعة، وعدد من مدراء إدارة جامعة عدن. لقناة عدن الفضائية، وضاح الشليلي، عدن. بهذا الخبر الرياضي